السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، إني سائل المولى عز وجل لكل من صلى معنا هذه الفريضة وأدى هذه النافلة وردد بعد الإمام هذه الدعوات واستمع لكلامة أخينا وشيخنا، أسأل الله أن يرفع قدره وأن يغفر ذنبه وأن يشرح صدره وأن يجعله في هذه الليلة ممن أعتق الله رقبته ووالديه وذريته من النار. أخواني، لما تدبرنا هذا القرآن وهو علي هين وهو علي هين، أيها الحبيب خذ هذه الآية وخذ هذا الدرس. إذا ألمت بك ضائقة أو شدة هل هناك أو معجزة لن تستطيع أن تتحقق، هل هناك أمر يعني في مخيلتك أن هناك شيخ كبير وامرأة بجواره، ثم يأتي الأمر الإلهي فإذا ذاك الولد يأتي من هذا الوالد ومن تلك، لأن الله قال وهو علي هين. بل بعدها يا أخوان أم مريم رضي الله عنها لما أتى ذاك الحمل، وانظروا يا أخوان ليس هناك زوج، وانظر أين ذهبت في المكان الذي بجوار تلك النخلة، ومع ذلك قال الله وهو علي هين. أتى ذلك الحمل وتسهل تلك الولادة، ليس بجوارها من يساعدها كما يحصل الآن في مستشفياتنا وفي نسائنا من الشهر الرابع وهم في مراجعات وعلاجات وفيتامينات، ثم العلاج قد يكون قيصرية أو عملية، وقد يكون ولادة بدون ألم أو غير ذلك. ومع ذلك لما تيقنت وهو علي هين كيف كان الفرج. وأقول من صابه هم يا أخوان أو غم أو تأخر عنه قضية الأولاد أو أصيب بشيء من عقوق لا سمح الله الأولاد والبنات، فلا يمل ولا يكل، وليكرر هذه الآية وهو ينتظر الفرج وهو علي هين. بصلاح القلوب فأقول هذا اليوم هو 15 والقلب فيه أحزان وأشجان، فأما الأحزان فأسأل الله أن لا يجعلنا وإياكم من غفل عن القرآن أو فرط في الصالحات أو في تكبيرة الإحرام أو في بر والدين أو في قضية صلة أرحام. وأقول ما زالت المهلة 15 يوم، والله أعلم من يقوم من هذا المكان. أقول من يقوم من هذا المكان خذوها درس وخذوها يا أخواني عبرة وخذوها يعني فائدة. لو أيقن كل من يسمع كلامي الآن أن هذا آخر رمضان لك على وجه الأرض، ماذا سوف يكون حالك من بعد ما تخرج من هذا المسجد؟ والله إن تلاوتك سوف تتغير، والله إن أعمالك الصالحة سوف تزداد، والله إن منافستك للخيرات سوف تزداد، والله إن صلاح قلبك لو كان قد أخطي عليك مثل الجبال الراسيات والله أن تبيعها من أجل أن يعفو الله عنك في هذه الليلة. يا أخوان دعوة أبونا إبراهيم كذلك يوم القيامة ماذا يقول؟ ولا تخزني يوم يبعثون. ماذا؟ يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أحبتي في الله، إن من الحرمان، ليس الحرمان أن يحرم الإنسان تجارة ولا مال ولا أولاد ولا قليل أو كثير، أقول من الحرمان أن يأتي اليوم 15 وهذا يوم الاثنين 5 فرص أتت علينا، 3 اثنينات و2 خميسات، والله ونحن وإياكم نقرأ ونسمع. وأقول أين المتهاجرين من هذا الحديث؟ أين قلوبهم من هذا الحديث؟ الذين يعرفونه ويحفظونه. تعرض الأعمال كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم تعرض الأعمال على الله كل يوم اثنين وخميس. انظروا يا أخوان، يا من يتعرض لمغفرة الله ورحمته وإلى الآن يعني يثقل عليه الشيطان أن يغفر لفلان أو يتجاوز عن فلان أو يسامح فلان أو يصلح مع فلان. قال فيغفر الله لكل عبد لا يشرك به شيئا إلا رجلين بينهما ماذا يا أخوان؟ شحناء. انظروا يا أخواني قاصمة الظهر، وانظروا لذلك الرد يأتي مرتين. انظروا هذين حتى يصطلحا، انظروا هذين حتى يصطلحا. أي باختصار لو قلنا أن القاطع إلى هذه اللحظة وإن صلى صلوات ونوافل وتراويح هل نقول إنها رفعت؟ الله أعلم، لكنها قضية أنها لم تعرض على الله، وإذا ما عرض العمل على الله فكيف يقبل؟ لأن الله يقول إنما يتقبل الله من المتقين، وصاحب القلب السليم هو الذي امتلأ قلبه تقوى.
وإيمان وخوف وطمع في الأجر عند الله سبحانه وتعالى. ولذلك حبيبنا لما سئل صلى الله عليه وسلم أي الناس أفضل، فقال كل مخموم القلب صدوق اللسان. أسأل الله من جلس أمامنا في هذه الساعة نجعلنا وإياكم من يبات هذه الليلة وفي قلبه هذه الصفات الست. فقالوا يا رسول الله عليه الصلاة والسلام صدوق اللسان نعرفه، فمن هو مخموم القلب؟ قال النقي التقي لا بغي فيه ولا غش ولا حقد ولا حسد. انظروا يا أخوان، أمراض القلوب إذا صفت من قلبك فأنت من أفضل الناس الذين يمشون على الأرض. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن صلحت سريرته فأصلح الله عمله، وممن لقي الله على بصيرة، وممن أيها الأحباب عفا وأصلح وكان أجره على الله. والمصيبة كل المصيبة أتدرون ما هي يا أخوان؟ لو قلنا أن إنسانا في حي من الأحياء يطارد له يمكن 10 سنوات وإلى الآن ما استطاعوا أن يجدون عليه منفذ، تجده يعني يحترف في قضية إجرامه أو قضية اختفائه، ما بالك من يمسي ويصبح ولعنة الله تطارده من فوق السماء السابعة، ليس من كلامي ولا على لسان المصطفى ولا الأنبياء ولا داعية ولا واعظ. نحن نقرأ وإياكم هذه الآية: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. والله يا أخواني، كيف يهنى الإنسان بعيش، وحتى كيف يهنى بعبادة، وكيف يهنى بمال وأولاد، ولعنة الله تطارده. وتسمعون وأسمع، والله إني وقفت على قضية قبل أشهر، أخوين بينهما قطيعة 24 سنة، لدرجة لما طلب من أحد الأولاد قلنا أعطنا جوال عمك، قال ما أعرفه. قلنا حق لك ما تعرفه، تخرج من الثانوية ودخل الجامعة وتخرج وما قبل جبهة عمه ولا سلم على يد عمه ولا دخل بيت عمه ولا زار عمه ولا عايد عليه 24 رمضان يعني عيد. ولكن من فضل الله أسأل الله أن يغفر لهم جميعا، اصطلحوا وتسامحوا ومضت أشهر، توفي الأول ولحقه الثاني ب6 أشهر. أسأل الله أن يجعلهم في هذه الساعة في الفردوس الأعلى من الجنة. فأقول أحبتي في الله، بعيدا عنا وعنكم هذه القطيعة، لكن الله كل منا يراجع نفسه وقلبه. لا أطيل عليكم، أسأل الله في ختام هذا اللقاء المبارك أن يجعل اجتماعنا وإياكم اجتماعا مرحوما، وتفرقنا وإياكم من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل بيننا ولا معنا شقيا ولا محروما. كما أسأل الله أن يبقي لهذه البلاد المباركة أمنها واستقرارها ورغد عيشها. أقول الأمن يا أخوان، والله لولا الله ثم هذا الأمن ثم ولاة أمورنا ما اجتمعنا في هذا المسجد ولا صمنا مع الصائمين. انظروا لإخواننا في غزة لما أتاهم افتراق الأمن والخوف والرعب والحروب، ما هو فطورهم؟ لا يفطرون. ما هو سحورهم؟ هل يصومون أساسا؟ بعضهم لا يجدون إلا بعض أوراق الشجر إن وجدوها خضراء أعطوا أولادهم. أسأل الله أن يلطف بحالهم ويغفر لهم. فنقول يا أخواني الدعاء لولاة أمورنا، أسأل الله أن يوفقهم وأن يرزقهم البطانة الصالحة الناصحة. جزاكم الله خيرا جميعا، غفر الله لكم ولوالديكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.